أنا محتاج العراق، لأن العراق فيه علي بن أبي طالب لن يحتاج أحدا. أنا محتاج العراق يا سيد الكاظمي، وليس العراق محتاجني. أمريكا تحتاجني، ألمانيا تحتاجني، بريطانيا تحتاجني، دول الخليج تحتاجني، ولكن أنا محتاج العراق، لأن العراق لا يحتاج إلى أحد، لأن العراق فيه علي، فعلي لا يحتاج إلى أحد.